الحمد لله الذي أنقذنا بنور العلم من ظلمات الجهالة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين الذين كانوا بعلمهم وعملهم منارة للسالكين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة الإيمان، لماذا ندرس؟ إنه سؤال قليل العبارة، ولكنه يتضمن في جوابه معان كثيرة. هل الهدف من الدراسة هو الحصول على الشهادة أم الوظيفة في المراكز الكبيرة والمراتب العالية؟ كلا يا أخ، لو قصدنا من دراستنا تأمين حياتنا ومستقبلنا فالقصد غير واضح والمال إلى الخسران، فإن هذا القصد يحمل الخطر الكبير على عقيدة المسلم. أيها الإخوة الإيمان، لماذا ندرس؟ إن جواب هذا السؤال يحتاج إلى أن نعرف على نوعين: العلوم الدنيوية، العلوم الدينية. وإننا ندرس العلم الشرعي لأن به نحصل معرفة الله تعالى ونعرف به نبينا صلى الله عليه وسلم. أحبتي، وإننا ندرس العلم الشرعي وبه نكمل الأخلاق الفاضلة. أحبتي، من كان غرضه من دراسة العلوم الشرعية أن يحصل بها المكاسب الدنيوية فليذهب إلى غير هذا الميدان وليبحث إلى غير هذا السبيل، فإنه من طلب علما مما يبتغى به وجه الله لا يطلبه إلا لدنيا يصيبها لم يجد رائحة الجنة. أحبتي، تعالوا نعزم جميعا بأننا ندرس كي ننور ونفتح دفتر الكون لنتعرف على عباد الرحمن، وندرس لنسائم لأن الأمة وإعادة الأمة للإسلامية. وأخيرا أسأل الله أن يرزقني وإياكم العلم النافع والعمل الصالح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.